لو بصينا على حركة السوق في عالم العملات الرقمية هنلاقي حاجتين لازم نفهمهم كويس. هما العناوين المرسلة sending address والعناوين المستلمة receiving address. الحاجتين دول أساسيين علشان نفهم مين اللي بيتحكم في السوق بجد. خلونا نشرح الفكرة ببساطة وبدون تعقيد. أول حاجة، العناوين المرسلة ببساطة دي عدد المحافظ أو عدد الأشخاص اللي بيرسلوا عملات رقمية لمنصات التداول. الناس دي غالبا بيكونوا بائعين محتملين في السوق، يعني هم اللي عندهم العملة وعايزين يتخلصوا منها سواء عشان الربح أو لأي سبب تاني. وفي الناحية التانية عندنا العناوين المستلمة، دي عدد المحافظ اللي استلمت عملات من منصات التداول، وده بيخليهم مشترين محتملين، يعني هم اللي شايفين إن العملة دي كويسة فبيشتروها علشان يحتفظوا بيها أو يستثمروا فيها بعدين. لحد هنا الكلام واضح، بس السؤال المهم، لو حجم البيع يساوي حجم الشراء دايما، ده قانون السوق. طيب مين اللي بيتحكم في اتجاه السوق؟ المشترين ولا البائعين؟ الإجابة بتعتمد على تحليل عدد العناوين اللي بتشارك. يعني ببساطة لو عندنا عدد قليل من البائعين بس كل واحد فيهم بيبيع كميات كبيرة، فدول بيبقوا الأيدي القوية في السوق. ولو عندنا عدد كبير من المشترين وكل واحد فيهم بيشتري كمية صغيرة، فدول غالبا بيكونوا صغار المتداولين. طيب علشان نفهم أكتر هنشوف حالتين. الحالة الأولى، تخيل عندنا 1000 مشتري اشتروا 100 وحدة من عملة معينة، وفي نفس الوقت عندنا 100 بائع بس هما اللي باعوا ال100 وحدة دي. لو حسبناها هنلاقي كل بائع باع وحدة كاملة، لكن كل مشتري خد عشر وحدة بس. هنا البائعين رغم إن عددهم قليل لكن هم اللي بيتحكموا في السوق عشان باعوا حصة كبيرة مقارنة بالمشترين. أما في الحالة التانية الوضع معكوس تماما، عندنا 100 مشتري بس اشتروا 100 وحدة، لكن في 1000 بائع هم اللي باعوا نفس ال100 وحدة دي، يعني كل مشتري خد وحدة كاملة وكل بائع باع عشر وحدة بس. ده بيخلي المشترين رغم إن عددهم قليل لكن هم الأيدي القوية في السوق. وفي النهاية عدد العناوين وحجم التداول مش بس أرقام، دي بتبين مين اللاعبين الحقيقيين وخططهم في السوق. لو فهمت ده كويس هتقدر تعرف مين اللي بيقود السوق بجد، هل المشترين ولا البائعين. لو تعرف نظرية وايكوف أكيد سمعت عن اللاعب المركزي، الشخصية الغامضة اللي بتتحكم في حركة السوق وكأنه ماسك كل خيوط اللعب. النظرية دي مش بس بتشرح السوق، دي بتحكي قصة صراع مستمر بين الأقوياء والضعفاء. نظرية وايكوف بتقسم حركة السوق لمرحلتين أساسيتين، التراكم والتوزيع. المرحلة الأولى وهي التراكم بتحصل لما اللاعب المركزي بيبدأ يشتري كميات كبيرة من الأصول في السر. بيحصل ده عادة قبل ما الأسعار ترتفع، يعني تلاقي عدد المشترين قليل لكن حجم الشراء كبير جدا. ده بيبقى علامة واضحة إن فيه تراكم حاصل وإن اللاعب المركزي هنا بيجهز نفسه علشان يحقق مكاسب ضخمة. أما التوزيع فده عكس التراكم تماما. في المرحلة دي اللاعب المركزي بيبدأ يبيع كميات ضخمة من الأصول اللي جمعها، وحتى لو عدد البائعين في السوق كان قليل النتيجة إن الأسعار بتبدأ تنزل، وغالبا الحركة دي بتكون مقدمة لخسائر كبيرة لصغار المتداولين اللي لسه داخلين السوق متأخر. طب إزاي نقرأ الحركات دي بالظبط؟ هنا بيجي دور تحليل العناوين في عالم العملات الرقمية. لما نربط بين العناوين المرسلة والمستلمة بنقدر نفهم مين اللي بيتحكم في السوق. القلة اللي بتتحكم في الكميات الكبيرة بيتقال عليهم الأيدي القوية، بينما الأغلبية اللي بتتعامل بكميات صغيرة دول بيمثلوا صغار المتداولين اللي هم في الغالب بيتأثروا بتحركات الكبار. السوق زي ما بيقول وايكوف عبارة عن معركة بين الأقوياء والضعفاء،
ودورك كمتداول مش بس إنك تفهم اللعبة، لكن كمان تعرف مين اللي بيكتب الفصل الأخير فيها. فهل هتفضل مجرد متفرج وخلاص، ولا هتقرأ كويس وتفهم استراتيجية اللاعب المركزي وتستفيد منها؟ انت اللي هتختار.